بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 112 من السيرة النبوية الشريفة على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنتكلم عن كعب بن الأشرف. النبي عليه الصلاة والسلام أمر الصحابة بقتله. ليه؟ كعب بن الأشرف كان من أشد اليهود حنقا عن الإسلام والمسلمين وإيذاء الرسول عليه الصلاة والسلام وإظهار ومجاهرة بالدعوة لحرب النبي عليه الصلاة والسلام. كان من قبيلة طيء من بني نبهان وأمه من بني النضير، وكان غني مترف معروف بجماله في العرب. هنا نقطة مهمة هنفهمها بعدين في أثناء القصة المشهورة اللي هي قصة قتله. هو مشهور بجماله وعطوره واهتمامه بنفسه، وهنا كانت نقطة ضعفه اللي سلمت راسه للسيف. هنشوف ازاي مع بعض في آخر القصة. الراجل ده كان شاعر من شعراء العرب، وكان حصنه حصن مش بيت، كان عايش في حصن يعني مش سهل انه يتقتل. كان في شرق جنوب المدينة خلف ديار بني النضير، يعني كمان ورا اليهود، يعني كان في حمى اليهود وفي حمى الحصن، يعني حاجة كده صعب انه حد يوصل. لما بلغوا أول خبر عن انتصار المسلمين وقتل صناديد قريش في بدر، قال أحق من هذا؟ يعني بجد ده حصل؟ هؤلاء أشراف العرب وملوك الناس، والله إن كان محمد أصاب هؤلاء القوم لبطن الأرض خير من ظهرها، يعني الواحد يموت أحسن. ولما تأكد الخبر عنده انبعث في هجاء النبي عليه الصلاة والسلام وهجاء المسلمين، وقعد يمدح عدوهم ويحرضهم عليهم ويحرض على قتال المسلمين. ومش كده وبس، لا ده ركب وراح لقريش ونزل على عبد المطلب بن أبي وداعة السهمي، وقعد ينشد الأشعار يبكي فيها على أصحاب القليب ويبكي الناس عليهم من قتل المشركين في بدر. وبكده كان بيثير حفائظهم وغزهم ضد المسلمين ويزكي حقدهم على النبي عليه الصلاة والسلام ويدعوهم لحربه. كل ده النبي ما كانش أمر بقتله، كل ده النبي عارفه وساكت عليه وسايبه. لما كان في مكة أبو سفيان سأله والمشركين سألوه أديننا أحب إليك أم دين محمد وأصحابه، وأي الفريقين أهدى سبيلا؟ هم بيسألوه، بقى هو اللي هيقول لهم يعني. فقال لهم أنتم أهدى منهم سبيلا وأفضل، وفي ذلك أنزل الله تعالى ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. ويعني ربنا سبحانه وتعالى رد عليهم، قال لهم انه مين اللي اهدى سبيلا. المهم رجع كعب للمدينه على الحال ده وكل ده، والنبي عليه الصلاه والسلام ساكت عنه وما امرش بقتله. بيهجو النبي، بيهجو المسلمين، بيتعدى حدوده مع ربنا، بيعادي الله ورسوله، والنبي عليه الصلاه والسلام سايبه وما قالش مين يقتله. ليه؟ لان الطبيعي ان الرجال بيهجون الرجال، يعني بيهجوهم بالشعر وبيتكلموا في يوم والحرب سجال، والمهزوم بينشد الشعر يبكي أطلاله، وبيهجوا اللي هزموا، كل ده طبيعي. لكن ايه بقى اللي حصل خلى النبي عليه الصلاة والسلام يقول لا كده ما ينفعش، هتقولي راسه بقى كده مش هينفع بقى؟ عمل ايه؟ بدأ يتكلم في المسلمات، في نساء الصحابة، بدأ يشبب في أشعاره بنساء الصحابة. يعني إيه؟ يعني يتكلم عنهم بكلام لا يليق وكلام يخدش الحياء. فطبعا النبي عليه الصلاة والسلام ما قبلش ده ولا حد يقبل ده، وبدأ يأذي نساء المسلمين بلسانه أشد الإيذاء. هنا بقى النبي عليه الصلاة والسلام قال إيه؟ من لكعب بن الأشرف، من لكعب بن الأشرف فإنه آذى الله ورسوله. طب ما هو كان بيأذي الله ورسوله في الأول، لكن كان بيتكلم في الرجالة، ما كانش بيخوض في عرض النساء، ما كانش بيخوض في شرف الرجال اللي هم أزواجهم وأبائهم وأخوانهم. فهنا بقى في نقطة مهمة جدا، الخوض في أعراض المسلمات ده اللي ما لهمش في الحرب ولا لهم دخل بين الرجال. ايه اللي دخلهم في الموضوع وايه اللي جاب الأعراض في الحروب؟ هنا مفيش أي عذر، لا قتلى ولا أطلال ولا هزيمة ولا عداوات بينه وبين النساء. بقينا خوض في الأعراض، خوض في أعراض المسلمات المحصنات. النبي عليه الصلاة والسلام
كده قال خلاص مين بقى يقطع لسان اللي بيخوض في اعراض النساء ده؟ النساء دول اللي هو سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام راعيهم ومسؤول عنهم وولي امرهم، هم وازواجهم واولادهم واخوانهم، فبحكم ان هو وليهم، وكل مسلمه في ولايته الى يوم الدين، صح؟ فالكلام ده هنا بقى ايه؟ مناسبه لتحذير الازواج المخبولين اللي لما يتخانقوا مع زوجاتهم يتهموهم في عرضهم بدون وجه حق، متخيلين ان الامر بسيط وهو عظيم عند الله وعند رسوله، عظيم لدرجه ان النبي عليه الصلاه والسلام طلب قتل الراجل اللي بيقود في اعراض المسلمات. يا مسلمين فوقوا، ما ينفعش ان انت تتخانق مع مراتك وتخوض في عرضها وتقول لها انت بتعملي كذا وانت بتعرفي كذا والكلام ده، وانت عارف ان هي مش كده، لمجرد ان انت تخوفها، لمجرد ان انت تهددها، لمجرد ان انت عارف انه هي مش هتقبل على نفسها فانت عايز تغيظها وتضايقها تقوم تخوض في عرضها. النبي عمل ايه؟ قطع راسه، جابوا له راسه، هتشوفوا في اخر القصه. فوق لنفسكم يا عالم، يعني لا اله الا الله. المهم النبي عليه الصلاه والسلام انتدب له مين بقى؟ محمد بن مسلمه وعباد بن بشر وأبو نائلة واسمه سلكان بن سلامة، وكان أخو كعب من الرضاعة، والحارث بن أوس وأبو عبس بن جبر، وكان قائد هذه المفرزة. هم سموها يعني مفرزة يعني مجموعة، يعني متنقية على الفرازة زي ما بيقولوا، ناس متنقيين، لأنه انتوا رايحين تقتلوا مش حد سهل، حد قاعد في حصن، حد مشهور في وسط العرب وقاعد عايش في وسط اليهود، فانتوا هتجيبوه ازاي؟ فنقالوا ناس مش سهل، مش أي حد. فمين القائد بتاعهم؟ محمد بن مسلم. دول مجموعة من المسلمين اختاروا النبي عليه الصلاة والسلام عشان يقتلوا هذا الكعب. وروايات بتفيد في قتل كعب بن الأشرف إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال من لكعب بن الأشرف فإنه قد آذى الله ورسوله، قام محمد بن مسلمة فقال أنا يا رسول الله أتحب أن أقتله؟ قال نعم. وش خلاص ما فيهاش هزار، كل واحد بياخد في شرف مراته وهي على ذمته وبيسمي نفسه راجل، يعرف ان هو يستحق قطع الرقبه. النبي عمل كده. نعم، قال نعم. قال فأذن لي ان اقول شيئا. يعني هنا المقصود ايه بقى؟ ده دلوقتي محمد بن مسلمه بيقول للنبي عليه الصلاه والسلام انت عايز نقتله؟ قال له اه. قال له طيب اذن لي ان انا هقول حاجه. يعني ايه هقول شيئا؟ يعني هقول حاجه في حقك وفي حق المسلمين، هتنصل منكم وهبان ان انا معاه، يعني الحرب خدعه، فانا هكذب. هو استأذن النبي عليه الصلاه والسلام ان هو هيكذب على اليهود عشان يقتله، فالنبي عليه الصلاه والسلام قال له ايه؟ قل. فهنا المقصود ان هو ايه؟ بياخد اذن من النبي عليه الصلاه والسلام انه هيخدع اليهودي بانه هيتكلم في النبي او المسلمين، هيتكلم في حقهم، يعني كلام مش حقيقي كوسيله لخداع كعب، والنبي عليه الصلاه والسلام اذن له وقال له قل. تمام؟ طيب ايه بقى اللي حصل؟ عمل ايه محمد بن مسلمه؟ راح لكعب وبدا يشتكي له من سن. كمل بقى الحلقه الجايه ان شاء الله ايه اللي حصل.